مرحبا وكيف الحال؟ حتى تخسر وزنك وتوصل لوزنك المثالي بنجاح وتحافظ عليه، من الضروري انك تعرف العشر اطعمة اللي بتساهم في نزول الوزن وبتدعم نزول الوزن بطريقة سهلة وسلسة. عشان هيك بحلقتنا لليوم رح نتناقش عن ايش هي العشر اطعمة اللي لازم تكون موجودة في حميتك لخسارة وزن آمنة وسريعة بتخليك تحافظ على هذا النزول واستمراره بدون ثبات. في بداية حلقتنا لليوم اقترح واكتب في التعليقات تحت شو بتتوقع هي أفضل أكل على وجه الأرض لخسارة الوزن، واكتبوا لي في التعليقات إيش من هاي العشر أطعمة تستهلكها بشكل يومي وأسبوعي. خلينا نحكي عن كل ما يتعلق بأفضل 10 أطعمة لخسارة الوزن وراجعين بعد الفاصل. إنك تنجح بنزول الوزن وتوصل لوزنك المثالي هو إشي سهل وسهل التطبيق، لكن لازم الواحد ياكل أكل ويمشي بنمط حياة بسيط يكون سهل التعامل والالتزام لفترة زمنية طويلة. فأنت صار لك سنوات وأنت عمالك بتجمع هذا الوزن الزايد وبزيد وزنك يوم بعد يوم، فمش من المتوقع أنك تقدر تخسر ما كسبته خلال سنوات خلال أيام معدودة. فممكن تحتاج لشهر، شهرين، 5، 6 أشهر حسب وزنك اللي أنت جمعته وكم سنة قعدت وأنت بتجمع فيه. عشان تعرف انه ايش هي افضل 10 اطعمه لازم ناخذها حتى ننزل وزن، بدك تعرف انه حتى تقدر تنزل بالوزن لازم تدخل في عمليه حرق الدهون. عشان تدخل في عمليه حرق الدهون لازم نخفض السكر والانسولين في الدم من خلال ايقاف السكر اللي احنا بناكله في حمياتنا وتناول اطعمه عاليه بالدهون ومعتدله البروتين. بيرتفع هرمون النمو وبتبلش انت تخسر الوزن. فمن البديهي انه تكون محتوى هذه الحلقه واضح، لكن انا رتبت لكم انواع الاكل من الاسوأ للافضل. كلهم كويسين، لكن افضل طعام هو طعام رقم 1، يليه 2، 3 و4 وهلم جرى لعند رقم 10. الاطعمه هذه من البديهي انك تعرف انه هي يا انه قليله النشويات او صفريه النشويات. وهذه الأطعمة مش بس الالتزام فيها بخليك تنزل بالوزن، لازم يكون مترافق مع انك توقف النشويات، وايقاف النشويات من خلال ايقاف الرز والخبز والفواكه والحلويات اللي كلها بيحفزوا انتاج الانسولين وبيرفعوا السكر في الدم، وبالتالي ايقاف وتقليل افراز هرمون النمو اللي بيعمل على حرق الدهون ويمنع نزولك بالوزن. وتناولك للسكريات والنشويات مع حمية تحتوي على افضل اطعمة لخسارة الدهون هي وصفة لزيادة الوزن. عشان هيك كون حريص على الدخول في حمية الكيتو أو اللو كارب حتى ما تدخل في عملية نزول وزن معتمد على العضلات وتخسر دهون بالتحديد. في بداية حلقتنا لليوم أكيد اعمل مشاركة للقناة واعمل إشارة واشترك بالقناة واشترك بالجرس واضرب الجرس، وأكيد اعمل لايك وجيب وين فنجان قهوة حتى تشربه وانت عم بتسجل المعلومات اللي بنحكيها في الحلقة. بيحتل المرتبة العاشرة عندنا المكسرات، وتحديدا اللوز، المكاديميا، الجوز، عين الجمل، بالإضافة للبندق. كل هدول المكسرات بالتحديد بيحتووا على كميات كبيرة من الألياف بتقلل من امتصاص السكريات القليلة اللي فيهم، فبيحتوي 100 جرام منهم على 6 جرامات تقريبا من النشويات. بيحتوي على كمية معتدلة من البروتين اللي هي 15 جرام من البروتين لكل 100 جرام و66 جرام من الدهون بالمجمل لكل 100 جرام. مشكلة المكسرات انه بتحتوي على سعرات عالية، فال100 جرام فيها بيحتوي من 500 ل 700 سعرة حسب نوعها. بشكل عام تعطي شعور بالشبع بسبب وجود الالياف، لكن طعمها زاكي ولذيذ اللي بيخليك انه تاكل اكثر ما بتحتاج، وما تكون عارف انه لما بتاخذ 100 جرام يعني كمشة ونص منها انك بتاخذ تقريبا معظم الوزن اللي انت ناوي توفره في هداك اليوم. فهي ما بترفع الانسولين كتير، لكن بتقدر تاكل منها كتير بدون ما تحس انه انت عم تاكل وجبة متكاملة. النوع الثاني او رقم 9 على اللائحة هي الزيوت والدهون. رغم ان الكيتو بيعتمد بشكل اساسي على الزيوت والدهون في الدخول في عملية الكيتو، الا انه هذه الاطعمة عالية جدا بالسعرات، فاذا اخذتها بكميات كبيرة بتثبت فيها وزنك وتستخدم لتثبيت الوزن للناس اللي عندهم اوزان قليلة. عشان هيك بنعتبرها بالترتيب التاسع لحلقتنا لليوم. الدهون تمتاز انه بتحتوي بذات الدهون الصحية زي الزبدة والسمنة البلدية الحيوانية وزيت الزيتون على كميات عالية من الأوميجا 3 اللي هو مضاد الأكسدة الموجود في الدهون، على مضاد أكسدة الفيتامين إي، بالإضافة على الأحماض الأمينية الأحماض الدهنية الأساسية. تمتاز الدهون انه بتحتوي على 0 نشويات، 0 بروتين، و100% من وزنها دهون، وبالتالي فتأثيرها على الانسولين عندك في الدم 0، رغم انه معدتك بتكون فاضية لكن بتكون انت حاسس بالشبع.
أكيد ما بنقدر نعتبرها وجبة رئيسية، هي مطريبات ومطريات للأكل بتقدر تحطها على السلطات والطعام، وبترفع من كمية الدهون وبتسهل من دخولك في الحالة الكيتونية. بيحتل عصير الليمون وخل التفاح المرتبة الثامنة، رغم انهم مش طعام هم عصير، الا انهم بيدخلوا في التصنيف بامتياز، فهم اساسيين في اي حمية هدفها خسارة الوزن. بكل بساطة لانه الليمون بيحتوي على كميات كبيرة من الفيتامين سي، فبكفيك تعرف انه ليمونتين بتأمن حاجتك الكاملة من فيتامين سي في اليوم. الفيتامين سي مضاد أكسدة بقلل الالتهابات وبالتالي بقلل مقاومة الأنسولين. خل التفاح مع الليمون بيزيدوا من حمضية المعدة، وبالتالي بيزيدوا من قدرة المعدة على هضم البروتين، بيمنعوا ظاهرة الإمساك والارتداد المريئي، لأنه أنت بشكل عام حمضية المعدة صارت أفضل. أضف إلى ذلك وجودهم مع بعض بقلل من تراكم الحصوات داخل الكلى وبمنع ارتفاع اليوريك أسيد. الليمون وخل التفاح ما فيهم سعرات كتير، فتقريبا فيهم 30 سعرة حرارية، والليمونة فيها 6 جرامات من النشويات، ولأنها بتقلل مقاومة الأنسولين ما بوقف الليمون وخل التفاح عملية الصيام المتقطع. بالمرتبة السابعة بيجي أكيد الأفوكادو، فاكهة الكيتو بامتياز، ولما تحكي كيتو أو لو كارب أكيد بتطلع عليها وبتعرف إنه أفوكادو هي رمز هاي الحمية. حبة الأفوكادو هي من أغنى الأطعمة على وجه الأرض بالمغنيسيوم والبوتاسيوم. تحتوي الحبة الواحدة على 380 ملغ من المغنيسيوم، وتحتوي على 500 أو 600 ملغ من البوتاسيوم. أضف إلى ذلك أنه بتحتوي على سعرات عالية، فبتحتوي على 350 ل 400 سعرة حرارية. تحتوي على فيتامين إي اللي هو مضاد أكسدة، بالإضافة لأوميغا 3. تحتوي على كميات كبيرة من الدهون وقليلة من النشويات، بيخليها تأثيرها على الأنسولين قليل جدا، عشان هيك بتستخدم الأفوكادو في حمية الكيتو ميميكينج دايت. المرتبة السادسة بيجي عندنا الورقيات والخضريات. طبعا الورقيات والخضريات قليلة جدا بالسعرات، فال100 جرام من الورقيات تحتوي على 15 سعرة فقط. تحتوي على كمية كبيرة من الألياف بتبطئ امتصاص النشويات الموجودة داخلها، فال100 جرام من هذه الورقيات بجوز ما بيحتوي على 2 جرام من النشويات، معظمهم الألياف. فبالتالي تناول هذه الوجبات أو هذه الخضريات أثناء الحمية بيعطيك شعور بالشبع والامتلاء، وإذا حطيت معهم زيت زيتون بتصير أنت هاي وجبة متكاملة بتشعرك بالشبع ما بعد تناولها، وممكن تكون سناك في حالة الجوع حتى ما تكسر الصيام المتقطع. ترى عملية المضغ بتكسر الصيام المتقطع أكثر من الخضريات هاي، عشان هيك لو شربت عصيرها ما بتكسر الصيام زي لما تاكل سلطتها. تحتل الأسماك المرتبة الخامسة في التصنيف، فالأسماك من مصادر البروتينات الحيوانية الجيدة. تحتوي 100 جرام منها على 20 جرام من البروتين، بينما بتحتوي على 10 ل 15 جرام من الدهون اللي بيخليها توصل ل 60% من السعرات اللي فيها عبارة عن دهون. بالإضافة لاحتوائها على الأحماض الأمينية الأساسية، الأحماض الدهنية الأساسية وتحديدا الأوميغا 3 بكميات عالية، غنية بمصدر الفيتامين د. بالإضافة أنه الأسماك بشكل عام تأثيرها على رفع السكر في الدم أقل من باقي اللحوم، فتأثير الأنسولين يعتبر قليل، وهي أفضل طعام أو أفضل اللحوم لخسارة الوزن. بعدها بيجي بالتصنيف لحوم الدواجن. لحوم الدجاج أو لحوم الطيور هي البديل الاقتصادي للحوم الحمراء، فهذه الدواجن بتحتوي على كميات جيدة جدا من البروتين. نص الدجاجة بتحتوي تقريبا على 60 جرام من البروتين، الصدر بيحتوي من 25 إلى 35 جرام من البروتين. رغم انه الصدر بيحتوي على الدهون، لكن هاي الدهون مو موجودة على داخل اللحم، ف2 جرام فقط من الصدر هو عبارة عن دهون، لكن الجلد بيحتوي على 13 جرام من الدهون. إزالتك للجلد لما بتاكل الصدر بيفقدك التوازن في حمية الكيتو، فبدك تعوضه بإضافة الزيت على السلطات أو أثناء التحضير بإضافة الكريمة أو الزبدة. اللي بيحتوي الدجاج على كميات عالية من فيتامين بي 12، بيحتوي على الحديد، على الزنك، بالإضافة إلى كل الأحماض الأساسية اللي بيحتاجها الإنسان، الأحماض الأمينية الأساسية اللي بيحتاجها الإنسان. أما في المرتبة الثالثة لليوم فلحوم الأغنام. لحوم الأغنام أفضل من لحوم الأبقار من ناحية الكيتو. ليه؟ بكل بساطة لأنه الدهون في الأغنام أكثر. يعني الأغنام بيحتوي تقريبا 100 جرام من لحومها على 25 جرام من البروتين، بينما بتحتوي على 21 جرام من الدهون. 65% من كمية السعرات الموجودة فيها جاية من الدهون. أضف إلى ذلك أنه لأنها صغيرة بتتقطع مع عظامها، فلما بنطبخها غالبا بتكون عظامها معاها، فبنستفيد من مرق العظم الموجود مع اللحم. فبالطبيعي أنه الأكل المطبوخ في لحم الأغنام بكون هو عبارة عن مرق لحم ومرق عظم بنفس الوقت.
مليان لحوم الأغنام لأنها حمراء بالحديد والزنك، بتحتوي على الفيتامين B12 بكميات كبيرة، بتحتوي على الفيتامين A بالإضافة لكميات كبيرة من البي فيتامينز وكل ما يتعلق كل الأحماض الأمينية الموجودة في اللحوم. تمتاز هذه الأغنام أو لحوم الأغنام بأنه نوعيتها أفضل من الأبقار كلحوم بلدية أو عضوية أكثر، لأنه موجودة في عالمنا العربي في فترة المواسم اللي بيكون فيها حشائش بتاكل من الرعي، فبالتالي لما تجيب لحمة بلدية بتكون انت ضامن انه الكواليتي تبعت اللحم افضل. بيجي بالمرتبة الثانية واللي احترته كنت ناوي احطها في المرتبة الاولى، لكن باخر لحظة من اعداد هذا الفيديو حطيتها في المرتبة الثانية، اللي هي بشكل عام لحوم الاعضاء وتحديدا الكبد والطحال. هذه اللحوم او هذه الاعضاء اللي هي الكبده مو بتقدر تجيبها من اي كائن حي، بتقدر تجيب كبده الدجاج او كبده الخراف او كبده الجمال الناقه او كبده البقر. كله مفيد وكله كميات الفيتامين A وكميات البي 12 وكميات الكولين والزنك والحديد موجوده فيه بكميه عاليه. حتى الفيتامين سي موجود فيه. الفيتامين A الموجود في كبده الاغنام او كبده بشكل عام هي أعلى من الجرعة القصوى اللي ممكن تأخذها من أي مكمل، فالمكمل الجرعة القصوى للفيتامين A 3000، بينما في 100 جرام من الكبدة 5 إلى 6000 ملي وحدة يومية دولية. الشيء الثاني الموجود في الكبدة إنه الكبدة بشكل عام أنزيمتها أنزيمات داعمة لشفاء الكبد الدهني، فالأنزيمات الموجودة في الكبد موجودة في الكبدة اللي أنت رح تاكلها، فبالتالي أنت لما بتكون تنظف كبدك أفضل طعام تتناوله هو الكبدة. مشكلتها انها بتحتوي على البيورين اللي هو بشكل عام بتحول داخل الكبد عندك ليوريك اسيد، وبرتفع عندك اللي بيرفع اليوريك اسيد، فاللي بيكون عنده نقرس ما بيقدر ياكل بالكبده كثير. من الاشياء اللي خلتني احطها بالمركز الثاني انه ما بنقدر نعتمد عليها كل يوم بكل بساطه، لانه ما في انسان بيقدر ياكلها يوميا، لانه كميه المغذيات اللي فيها عاليه جدا بتخلي الواحد يوصل للرضا فيها بطريقه صعب فيها ياكلها كل يوم. فبالتالي ما يعني بالكثير ممكن ياكلها يوم او يومين في الاسبوع. نوصل آخر إشي للطعام رقم 1 في خسارة الدهون، أكيد هو البيض. البيض هو أفضل بروتين موجود على وجه الأرض. بكل بساطة بيحتوي البيضة الواحدة على 7 جرامات من البروتين، وهي الحصة الغذائية للبروتين اللي ممكن نحولها لكل أنواع اللحوم الأخرى ومصادر البروتين. تحتوي على 5 جرامات من الدهون، بتشكل 65% من سعرات البيض عبارة عن دهون، وبالتالي فهي كيتونية حتى بدون إضافة الزيت إلها. تحتوي على الزنك والحديد وعلى كافة المعادن والفيتامينات اللي ممكن تاخذها من أي مصدر آخر، فبالتالي بإمكانك تعتمد على بروتين البيض ودهون البيض فقط لا غير من دون أي نوع من أنواع الأكل إلى جانبه. البيض سهل التحضير، ممكن تحضره بطرق كتير كبيرة، حتى إنه في رجيم خاص كامل اسمه رجيم البيض، حط لكم إياه هون حلقة كاملة عن كيفية التزام رجيم البيض. طبعا هذه الأطعمة من مجموعة من الأطعمة اللي ممكن استهلاكها في حميات قليلة النشويات، لكن لا شك أنها هي الأفضل على الساحة. ما ذكرت الأجبان لأنه بشكل عام الأجبان بتثبت الأوزان، بس هذه الأطعمة الأفضل استهلاكا إذا تخسر دهون. في نهاية حلقتنا لليوم اكتب لي إيش من هاي الأطعمة بتحب تاكل، وإيش بشكل عام أكثر أكل بتستهلكه منها. وأكيد بنهاية حلقتنا لليوم لا تنسى تعمل اشتراك في القناة وتكبس شارة الجرس حتى تستفيد. ما تنسى تعمل نشر للمحتوى لأنه زكاة العلم نشره، وما تنسى تعمل لايك لأنه من خلاله بنتشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس. بتقدروا تتابعوني بالفيسبوك على جروبنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. بتقدروا تنضموا لعالمنا الرائع على على الانستغرام، وبتقدروا تتابعوني على التيك توك، واكيد على الانستغرام السناب شات. بتقدروا تقرأوا مقالاتي الموجودة على موقع العيادة www.samarasketolife.com، بتقدروا تواصلوا معنا من هناك، ونشوفكم إن شاء الله بالحلقات القادمة، وبأمان الله. مع السلامة، باي، ودمتم سالمين.